في الواجهه. تنشكر سيده وكيله الملك والنائب ديال سيده نائب وكيل الملك اللي معاه في الواجهه. انا بغيت نتعمم السيد وزير العدل بان تنشكروه على المبادرة اللي تيدير مع الموظفين. ولا يعقل بان حاليا دابا حنا، لان سلام 5 و6 باقي في الوظيفة العموميه، خاصها تطرح امام السيد رئيس الحكومة وزير الوظيفة العمومية وزير التشغيل، بان الاقدميه خاصها تكون على مده ديال 8 سنين، خاص يدوز الموظف. وحنا بان خاصها تكون عندنا صفة ضبطيه. علاش تكون عندنا صفه؟ لان حنا موظفين تابعين الادارة وزارة العدل، بان تكون عندنا صفة ضبطيه بحالنا بحال القضاة. وتنشكر السيد وزير العدل وشكرا، ورئيس السلطة القضائية وصاحب الجلاله تنشكروا، الله يشافيه هذا النهار هذا. وعاش الاسرة الملكية وعاش الملك، والسلام عليكم. الرحمن الرحيم. بالناس الغليمي، النائب الاول للامين العام للاتحاد الشعبي للشغل، تنوجه رسالة السيد رئيس الحكومة حول الموظفين القطاع الخاص والقطاع العام بحوار اجتماعي، بان خص يكون جميع النقابات ممثلة في الحوار الاجتماعي، بان عندهم récépissé ممكن ان خص يكونوا في الحوار اجتماعي. لا يعقل بان تكون اكثر تمثيليه، بان اللي عنده récépissé معترفة به الدولة خص يكون ممثل في الحوار الاجتماعي في جميع القطاعات، او في القطاع الخاص او في القطاع العام. لا يعقل بان نقابة كاينه ممثلة في ثلاث القطاعات او اربعة القطاعات وتتحرم من الحوار الاجتماعي، لا. ونطلب من السيد وزير العدل وسيد وزير الوظيفة العمومية باش يحذفوا السرارين الدنيا، منهم الخمسة وستة ومنهم القانون الاساسي، خاصو يخرج في اقرب وقت، وخاص تكون رؤساء المصالح ورؤساء الكتابة الضبط، لان باش يكون عندهم السيارة بحال جميع المسؤولين القضائيين، وتكون بان عندهم تاهما تعويضات على التنقل، بانهم تيخلصوا من جيوبهم المازوت، منهم الموظفين ومنهم القضاة. لا يعقل بان الموظف تيشد 5000 درهم حاليا في وزارة العدل، وباقي الان مع ان عنده الكريديات وعنده كل شيء، 5000 درهم اش غدير ليه؟ لا يعقل، خاصو تكون عنده على الاقل 8000 درهم. ما يمكنش بانه في جميع الوظيفة العموميه، بانه تكشي ديال الامتحانات، بانه مده ديال 6 سنين، مده 6 سنين راه بزاف. خصو يرجع لنا للنظام القديم، بان الموظف خاصو مده ديال 4 سنوات، وفي الاقدميه خاص يكون 8 سنوات. لا يعقل بان الموظف تيخرج بالسلم 5 ولا 6 بقاو في وزارة العدل. حنا تنطلبوا من السيد رئيس الحكومة في الحوار الاجتماعي باش يطرح هذا المشكل هذا، وخاص يخرج قانون الاساسي ديال الكتابات في اقرب وقت، وخاص يخرج التعويضات ديال الموظفين بحال رؤساء، بحال مجلس اعلى للسلطة القضائية، وبحال الموظفين ديال وزارة العدل. خاصها تعمم على جميع المحاكم المملكه، وخاصهم تكون واحد اتفاقية ديال المصحات ديال الضمان الاجتماعي من انحاء المملكة مع المؤسسة المحمدية وتحت الاشراف ديال السيد وزير العدل والكاتب العام. وتنشكر السيد المدير الموارد البشريه، وتنشكر السيد رئيس الحكومة السي اخنوش، بان في اقرب وقت خاص يخرج ديال الوظيفة العمومية في الحوار الاجتماعي، وخاصة حنا نكونوا في جميع القطاعات ممثله. خاص يكون حوار اجتماعي مع رئيس الحكومه، خاصنا ما نتقصاوش. وتنشكر السيد رئيس الحكومة وتنشكر السيد وزير العدل والمدير الموارد البشريه. ولا يعقل بان تصحاب sécurité في جميع القطاعات خاص مده ديال السنة خاصهم يتبدلوا، بانهم تيخرجوا الاسرار ديال بعض الادارات، ادارة بحال المحكمه، بحال الصحه، بحال كل شيء، خاص مده ديال السنة خاصهم يتبدلوا ال sécurité. لا يعقل بان 5 سنين و sécurité تيبقى في اداره، هو تيعرف اسرار، تيولي اسرار خارجه ديال الادارات. وحنا ماشي حنا ضد اصحاب ال sécurité، حنا مع ال sécurité، حنا بغينا بان يخدموا، ولكن خاص الشركات يخدموهم مده ديال السنة باش الانتقال من الادارة للاداره. وحنا تنطلبوا بان باش يكونوا لوجيات في جميع المحاكم المملكه. علاش؟ بان اللوجيات في المحاكم كاين بعض المعاقين ما تيقدروش تيجيو يديروا شكايات، خاص يكون عندهم بوابه بحال المحكمة القضاء الاسرة ديال الدار البيضاء.